Salut YouTube, bienvenue une nouvelle fois sur ma chaîne. Je m'ai dit une nouvelle vidéo, il y a dit qu'on a là les derniers achats, ce qu'on appelle un book haul. Donc voilà, là maintenant on va dans la vidéo avec le premier livre. Donc on a la cité de l'Ksouba. Donc le premier livre est Kafka à la Chate, de Haruki Murakami, qui est un livre connu beaucoup. Et c'est le حجم ديالو, un livre كبير. Je fais حرفين باش. في 621 باج مي كتاب زوين بزاف واخا فيه شي حوايج يعني خايبين و شوي غريب ولكن كتاب زوين زعما من احسن مقاييس علاش كيهضر هذا الكتاب هذا كيهضر على ثلاثه القصص اللي كيجمعوا في الاخر في قصه واحده يعني كيتلاقاو كتعرفوا داك السيل فاش انا كتبدا شي قصه شابيتر ثاني كتبدا قصه اخرى شابيتر ثالث قصه اخرى انت غادي وانت كتفهم شنو العلاقه ما بين ثلاثه القصص. هذا الكتاب هذا شريته من ليدو وفرشي انا اللي شريته انا وسرت عليه الناس وجابوه ليا بثمن زوين صراحه الا شريته من جديد غتلقاوه بشي 100 درهم ولا ما نعرف شحال مي كيف ما كتعرفوا البلاصه في مثال ليدو فاس يعني فيها جميع انواع الكتب اللي بغيتو باثمنه يعني فريمون زوينين. دونك هذا الكتاب هذا 30 درهم هاهي المكتوبه هنا و علاش كيهضر القصه الاولى كتهضر على واحد الولد سميتو كافكا او فام سميه راسو كافكا حيت عنده 15 عام و الى ديسيدي باش يهرب من دارهم. القصه الثانيه كتكون في الحرب ما بين اليابان والامريكان وكتهضر على واحد المدرسه اللي كتكون مشات واحد الرحله مع لي ستوديون ديالها واحد الجبل وسودانمو واحد الطفل صغير كاجي اون كريز وبحال ناعس وهو فايق كدور باش تعيط لاسرع تلميذ باش يمشي يجيب المساعده وفاش كدور كتلقاهم كاملين في نفس الحاله. ثالث قصه كتهضر على واحد العجوز واللي عنده ان تانو بانه كيهضر مع القط. فوالا هذه القصه الاولى اللي كنصحكم بقراءتها اصلا سوما غتكونوا سمعتوا عليها اذا ما سمعتوش على هاد الكاتبه هذا قلبوا عليه راه سميتو هاروكي موراكامي وهذه هي زعما روايه اللي معروفه على حسب ما اظن. دونك فوالا ثاني كتاب هو ديال لقيطه اسطنبول ديال الف شفر واللي في هذا الحجم هذا كبير بزاف فان كبير شويه ماشي بحال الاول فيه 422 صفحه. وهاد الكتاب هذا كان تدخل بسببه الف شفر قال الحبس باسكو تشوهات شويه السمعه ديال تركيا قريتها هنايا راه كاتبينها هنايا بسبب كانت تهم موجهه ضده بسبب الكلمات التي وردت على لسان بعض الشخصيات الارمنيه فقد كان من الممكن ان يحكم عليها بالسجن لمده 3 سنوات بسبب بتهمه تشويه سمعه تركيا. فوالا مي اون فان كونت ما دخلاتش فوالا لانها تلقيت دعما هائلا من الكثير من الاشخاص ومن الاصدقاء اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا الكتاب هذا كيهضر على عائله تركيه عائله قزنجي كتكون من ربعه ديال النساء كاينه فريده كاينه بانو كاينه زليخة وكاينه الاخرى ماشي سميتها شكريه جوبونس كاسي شكريه بحال واحد المسلسل تركي كتفرج فيه كيدور الاحداث ديالو شويه بشويه كتعرف على الاسرار ديال الاسره فوالا بزاف ديال الناس ما عجبهمش وقالوا بانهم ميل مقدروش يكملوا ومن اخير ما قرا باسكو ما جي ايمي جي ادوري واخا ممل ولكن كيخليك انك تكملو باسكو ديجا البدايه ديال الكتاب هي اللي عجباتني هي اللي خلاتني انا نزيد نقرا دائما انت غادي انت كتقول راه شي حاجه غتوقع راه شي حاجه تتوقع مي ما كيوقعش بزاف يعني بزاف ديال الاحداث حتى الاخر انت كتصدم. فوالا تلقيت كتاب ديال في انا امي حصه ديال 69 عرسي حتى هو كبير وهذا بعدا هذا شريتو من باب جديد في الكناس ب 40 درهم كما كتشوفوا الثمنه زوينين يعني بلا ما تحتاج شي كتاب جديد فوالا ديال 69 عرسي اللي كتب ساق البامبو من احسن ما قريت باغ كونتخ هذا جي با بيان ايمي باسكو علاش ما يعني قريتو وساليتو غير سربيتو دغيا باش نساليه وصافي ما زوينش ما عرفتش علاش معروف وما عرفتش علاش بزاف ديال الناس كيحضروا عليه ما جي با ايمي انا زعما فضلت ساق البامبو.
فوالا ساعد سين عيسي ب40 درهم حتى هو وتا هو من باب جديد من نفس البلاصه. دابا ندوزو للكتب بالفرنسي. كاين هذا ديال امين مألوف حتى هو الحجم ديالو فمال لي ديزوريونتي شراتو هذا ماما هي كتقرا دابا وقالت لك عجبها بزاف تكون وصلت شي هنايا تكون وصلت لهنا وقالت لك عجبها بشحال شراتو تكون بشي 80 درهم 90 درهم من حمليه يكون هذا من مكتبه المدارس نحدا كاميرا فوالا ما عرفتش انا علاش كيهضر ها نتوما كيهضر je l'ai passé je m'inspire très librement de ma propre jeunesse je l'ai passé avec des amis qui croyaient en un monde meilleur et même si aucun des personnages de ce livre ne correspond à une personne réelle aucun n'est entièrement imaginaire voilà de l'Académie française elle est restée ma casse pas fait c'est ça voilà voilà, il a reçu en 2010 le prix Prince des Austries pour l'ensemble de son œuvre. Voilà. Ktab l'akhar, les manipulations, les secrets de la manipulation efficace. Tahadei kon site mani dirham, tahtamiye dirham ga. Dil Gilles Azopardi, maarouf bzaf. C'est un spécialiste reconnu des relations et des stratégies de communication. Il est l'auteur de plus d'une vingtaine d'ouvrages de psychologie. Voilà. Ça dit le développement personnel. Qui est d'ailleurs les secrets de la manipulation efficace. Comme qui va se traîner si vous avez dit le rat idéal ou qui va se faire un sihet, comment se faire voir, etc. etc., etc., etc. Voilà. الناس اللي كيعجبهم هاد الكتب هادو خاص نمشيو لواحد الكتابه كاينه في المارشي حدا بول دو نيج لاصقه مع بول دو نيج راه تكونوا كتعرفوها بيان سور الناس مكناس راه كاين كاين بزاف ديال الكتب ديال ديفلوبمون بيرسونيل لي زعما ديال انطوني روبينز ديال زيك زيكلار ديال ديبيكا شوبرا ديال شكون اخر فوالا ديال الناس اللي معروف ديال ديفلوبمون بيرسونيل مي اتمنى يعني شويه غاليين ماشي بحال باب جديد ميكسيو اخر كتاب ديال ان اوتور ماروكان ماهي بنيبي لو سينيور فو لو روندرا هذا شرا سورتي لماما باسكو سا تاع لي 80 درهم هاي باش ما تقولوش هاي سبيرس كنت تشبع فوالا لوتور اني ا مراكش و سانستال ا باري 1980 pour y poursuivre ses études de mathématiques. Très intéressant ça, qu'il a enseigné depuis 8 ans. Plusieurs de ses romans sont traduits en une dizaine de langues, qu'est-ce New York. Ses peintures, ah oui, font partie de la collection permanente du musée Guggenheim de New York. Il revient à Marrakech en 2002 où il vit. Donc voilà, elle a dit que c'était sorti et elle a dit que le site est de la boîte à merveille, mais elle a dit que c'était bon. Parce qu'il y a à cela, je bâtis la boîte à merveille. Donc, la boîte à merveille. Empêché de grandir, un enfant va traverser des années où, dans la position passive de mendiant, il peut observer les jaisissements des adultes, leur violence, leur corruption, les beautés d'un pas apparemment détruites, les corps s'agachés, les visages noyés dans l'alcool et la maladie. Déjà, Allah, Azamar. هاد الدكتور معروف زوين كاينين كتب ديالو زوينين اللي معروف بزاف واللي كان دارو فيلم لي شوفو دو ديو ولا شي حاجه بحال هكا ان شاء الله نقراه وندير لكم بوك ريفيو فوالا هاد الكتاب من شراته من غابه وما ما عرفتش فين في شي كتابه دونك فوالا وكاين كتاب اخر شريتو مي عديتش الان راني نقراه دونك ما عنديش هنايا ديال البير كامو ليترونجي ومن احسن تاهو ما قريت بيان سور هاد الكتاب هذا على حسب لو تيتخ ليترونجي عندو ان كاركتير تري تري ايترونج وغادي تعرفوا عليه فاش تقراو الكتاب اون استوار تريست استوار موفونت ولكن زوينه Je pense que le kitab nouvel ديال Albert Camus اصلا هو الكتاب اللي زعما معروف به ما كبيرش بزاف حتى هذا ما كبيرش بزاف 179
179 ميغاج دونك دغيا تسالي. دونك فوالا ستي تيوند فور ذا نيكست فيديو اللي غادي تكون على 5 ما عرفتش 5 ولا اكثر كتبه ديال دي زوتور ماروكان اللي قريت وعجبوني ويعني ننصحكم انكم تقراوهم ان شاء الله. I will upload it very soon. دونك فوالا جيسبر يكون عجبوكم هاد الكتبه هادو وانكم يعني تشجعوا انكم تقلبوا عليهم وت بيان سور تقراوهم. دونك من افضل زعما افضل واحد في هادو وكيبقى هاد كما قلت لكم واخا فيه حوايج خايبين زوين فوالا. Bien sûr, aimez la vidéo, partagez et surtout abonnez-vous parce que je vous souhaite comme le jeudi. Ou voilà. Merci beaucoup et à une autre fois, Inch'Allah.